سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس؟ نتمنى كامل تكونوا بخير وعلى خير. كما راكم تشوفوا البنات، اليوم خرجت ندير لكم جولة في محل تاع l'abattoir. هذا المحل جاي في l'abattoir ولاية غليزان، سموه بازار l'abattoir. Toujours تسقسوني على المحل وين جاي، تاع اواني ولا تاع ملابس ولا اي حاجة نحطها. راني صورت لكم، جاي في l'abattoir البنات، تلقاوه بكل سهولة. هو جاي من الشرق البنات، ماشي من غليزان، ويجيب قش شباب بزاف، يجيب عنده les services حطهم جدد تاع الحمايات، les plats، كل حاجة شابه البنات. هنا صورت لكم الحاجة الغالية الغالية، وصورت لكم الحاجة الرخيصة رخيصة البنات. صورت لكم كامل القش اللي تحوسوا عليه تلقاوه في هذا البازار البنات، سيرفيسات، الغرافه، طباصه، الكيسين، كل شيء صورته. تبعوا معايا الفيديو البنات. هنا نبداو بهادو الحمايات البنات، هادو زوج يديروا 450 البنات. الحمايات وحدهم هادو زوج يديروا 450. هو حطهم هنا في هذا ال plat مع هذا الكيسان، هذا style وكاع، كل واحد وال style تاعه، هو غير حطهم كيما هكا. تبغوا تدوهم كاع ولا تخلا ولا كي شغل كي رمضان هكا محطوطين شابين style تاعهم، ما حسيت تاع لاتاي ولا normalement تاع لاتاي هادوك. وهادو البنات تاع المغارف يديروا 280، فاني شابين تاع لاتاي البنات، جايين الكيسان وحاط المغارف تاعهم. وهذا البنات هذا تاع la poubelle، هذا يدير 500. فهمتوني البنات؟ قلت لكم هنا نصور في الحاجة الغالية وغادي نروح لكم الحاجة الرخيصة، ما تقلقوش. هنا هذا يدير 500 البنات، فاني شباب بزاف، راكم تشوفوا فيه. واللي حدا هذه تاع الكاطو دير، normalement دير 250. وكاين ال plat تاع الزجاج هذا اللي راهو يخوي لي فيه، جاي style تاع شباب بزاف البنات. هذا تاع الزجاج يدير 300 البنات في هذاك الموديل، وفي هذا الموديل اللي جاي noir. وهذا تاع ال ovale تاع الكاطو يدير 800 الف البنات. فهمتوني؟ جاي كاع style تاعه جاي شباب. تبغوا تحطوهم في حطه تاع قهوة وحليب، ولا تحطوهم في حطه تاع لاتاي، تحطوهم مع حمايات. كاين حمايات على حسابهم تاني، راني مصورت لهم، غادي نقول لكم على ال prix. وهادو البنات هادو الحمايات مع هادو les plats كاع راني مصورت لكم تاني في فيديو سابق، تلقاوه. وتاني هادو الحمايات اللي راكم تشوفوا فيهم كل وحده وال prix تاعها. هادو اللي الفوق كاين تاع لاتاي هادو، وكاين تاع قهوة وحليب، كاين كاع les modèles البنات. كاين الرخاص كاين الغاليين، كاين تاع 350، كاين تاع 300، كاين 250، 280، كاين حتى ل 150، كاين تاع زوج وكاين وحده، كاين رخاص كاع رخاص قلت لكم، وكاين الغاليين. خليكم معايا البنات معايا في هذه الجولة، غادي نرجع لكم ونقول لكم على كامل les prix. اللي راني نوريكم فيهم يديروا 450، كيسان كبار 6 بطباصهم، والكيسان الصغار تاني 6 بطباصهم. وهادوك تاع اللي يديروا فيهم les serviettes ولا السكر والمغارف، هادوك يديروا 250 اللي كنت نوريكم فيهم البنات. وهادو البنات اللي راكم تشوفوا فيهم تاني كل واحد وال prix تاعه، غادي نقول لكم على كامل les prix اللي راهو حاطهم البنات. هادو كاين هادو ال rose اللي راكم تشوفوا فيهم يديروا 640 كيسان صغار وكيسان كبار البنات. فيهم les couleurs هادو، فيهم ال rose، فيهم ال bleu، فيهم ال noir، فيهم ال blanc، فيهم كاع les couleurs شابين بزاف. وكاين هادوك تاع لاتاي، وكاين هادو ال noir، لا تاع قهوه، وجاي style تاعهم شوفوا كي جاي كي تاع لاتاي، جاي فيهم ال blanc وال noir تاني. وكاين البنات هادوك يديروا 740 البنات، هادوك ال blanc noir. وكاين هادو ال rose، هادو اللي جايين كالمستطيل، هادو يديروا 850. فيهم ال rose وفيهم الازرق وفيهم ال bleu، يعني فيهم مربع وال style تاع الطباسه تاعهم مربع، وكاين style تاعهم اللي جاي هكا مستطيل. جايين شابين بزاف بزاف les couleurs، راكم شفتوهم كيما وريتهم لكم. قلت لكم كاين تاع 740، كاين 680، وكاين 640، كاين سير 840، وكاين 640. يعني فيهم كاع les modèles وفيهم كاع les couleurs وفيهم كامل les prix. جايين شابين بزاف البنات، وفيهم قلت لكم الرخاص والغاليين. وكاين هادو، كاين des services البنات، كيما هادو ال noir تاني، هادو شابين بزاف بزاف بزاف. هادو كاع تقريبا ولاو كاع يدو منهم، شابين بزاف. وهادو كاين هادو فين ال rose، شوفوا كي دايرين حطاو صاي شابين بزاف. فيهم هادو normalement تاني يديروا 740 ولا 680، ما عقلتش على ال prix، يعني خاطش انا صورت بصح ما عقلتش غاية على ال prix. كاين هادو الكيسان مع الطباسه تاعهم، يعني كل واحد وال prix تاعه، فهمتوني. وكاين هادو البنات هادو يديروا 850. والله ما حسيت غير طباسه وحدهم ولا مع هذا، يعني كاين service، فهمتوني، حاطينهم وكاتبين prix. انا شفت ال prix وصورتكم البنات. المهم prix دايرين 850 البنات. فيهم هذا المربع، فيهم هذا اللي جاي مدور، فيهم ovale، فيهم كاع les modèles اللي راكم تحوسوا عليهم. وهادو les services هادو اللي جايين فوق غير صورتكم يعني باش تشوفوا les modèles وخلاص. هادو باينين رخاص وما همش غاليين بزاف. همينا شوفوا شحال من موديل، كاين بزاف les modèles وكاين les couleurs وكاين يعني كل واحد وال style تاعه. Service البنات يدير 1,760,000 البنات، جاي شباب بزاف. في هذا ال modèle ال vert، فيه ال bleu foncé وفيه ال rose. شوفوا كيفاش يجي فيه كيسان وطباسه، كاين كيما هكا مدور، كاين ال ovale، فيهم les modèles شابين. كاين تاني هذا الموديل البنات جاي ستيك شغل هكا، فيه كل وريدات هكا، فيه تاني service كامل، فيه كيسان وطباسه، فيه كيسان صغار كبار. شوفوا les modèles راكم تشوفوا زعما نصوركم كاع فيهم تاني هذا style تاعهم، يعني هذا يتابع لهذاك ال service اللي كنت نصوركم فيه دروك هذا تحت. وكاين هادو البنات خرجوا كيما هكا، هادو كانوا يجوا كاع simple، كانوا يجوا في ال rose وفيهم هكا ضربات صفرين، وكاين دروك راهم من بعد جابوهم في ال noir وفي ال vert، ودروك جابوهم في ال bleu هكا فيهم الغوج، جايين شابين بزاف. كاين هادو البنات هادو طباسه، هادو normalement 450، فيهم كبار وصغار ولا والله ما عقلت البنات. وكاين هادو الحمايات كيما قلت لكم فيهم كاع les modèles، فهمتوني، فيهم كاع les modèles وكاع les prix، وكاين قلت لكم رخاص وكاين الغاليين. هادو الحمايات تاني البنات كاين تاع 350، كاين تاع 300، وكاين تاع 380، كاين 320، كاين 260، وكاين تاع 150. يعني كل واحدة وسومتها، فهمتوني البنات. فيهم فاني les couleurs و les modèles شابين بزاف. وكل حماية هنا تلقاوها، كل حماية راني نصوركم فيها البنات عندها service تاعها تاع الكيسان، سوا رخيصة سوا غالية، فهمتوني البنات. انا بحال صورتكم كامل وصورتكم الغالية والرخيصه، تبعوا معايا البنات. كاين هنايا هامي راني زعما راني نقرب لكم باش تشوفوا les modèles. هادو فاني فيهم كامل les couleurs، قلت لكم، وفيهم كامل les prix، كاين الرخاص وكاين الغاليين، وفي كاين قهوة وحليب، يعني تبغوا تدوهم. وكاين les services تبغوا كيما ال rose تدو service على حسابها، كاين ال blanc، كاين الغوج، كاين noir، كاين اللي جايين كيما هكا صغار، وكاين اللي جايين شوية style تاعهم كبار. يعني كل حاجة زعما تاع دايما ولا تاع ضياف جايين شابين. كاين تاع قهوة وحليب، وكاين تاع لاتاي، كاين شابين بزاف بزاف البنات. وغادي نوريكم تاني تاع les plats اللي جابوهم تاع الكاطو البنات، فيهم فاني كامل les modèles. هنا راني نوريكم يعني الحمايات كاع، الحمايات دايرين الغاليين على جهة ودايرين الرخاص على جهة. وهنايا هادو les services، هادو les plats وكاع تاع الكاطو، تاع pâtisserie، تاع ال une tarte، فيهم انواع واشكال. حطوا هادو تاع هادو اللي جايين مدورين، هادو تاع ال pâtisserie جايين شابين بزاف بزاف. مع العام الجديد راه داخل وكامل، جابوا لي جايين هكا طوال طالعين اللي هابطين، كل واحد تاني وال prix تاعه البنات. يعني ما طوقش زعما نصور كاع les prix ولا نسقسي على كاع les prix، كاين بزاف بزاف. من تسقسي يقول لك كل وحده وال prix تاعها، زعما لا عجبتك حاجة نقول لك عليها. كيما قلت لكم البنات، بصح شابين بزاف بزاف بزاف، يعني حاجة تشريها ما تندميش فيها. وكاين هذا service تاع limonade البنات يدير 300 mille، يعني القرعة به بالكيسان تاوعه. وهذا ال plat ني ساومته لكم قبل، اني قلت لكم عليه من قبل. normalement يدير هذا 270، هذا المدور، هذا ال plat. والاول هذاك اللي جاي طويل هكا مستطيل يدير 300 mille. وهادو البنات هادو تاع لاتاي، هادو تاني يديروا 270. وهذه البطاط دير 120، هذه تاع المغارف ديروا فيها المغارف تاني style تاعها شباب. وهذه تاع السرابيت دير 130، تاني هذه شابه بزاف حطه. وهادو البنات les services هادو تاع لاتاي، هادو رخاص البنات، راهم زعما دايرينهم solde ورخاص، ماهمش غاليين. هادو يديروا 170 service كامل كيما فيه كاع les couleurs وكاع les modèles. تخيلي انت الموديل اللي يعجبك وتديه. ثاني قلت لكم 170 رخاص وشابين بزاف البنات، يعني تديهم ما غاديش تندمي فيهم. هنا البنات بديت ندخل زعما في الجهة اللي داير فيها القش رخيص، فهمتوني. يعني من هذا القش غادي تلقاو كامل القش الاخر رخيص ماشي غالي. كاين هذا ال service البنات اللي راكم تشوفوا فيه، هذا service كامل، هذا فيه ال soupière، فيه الغرافه، فيه الطباسه صغار وطباسه كبار، فيه كاع يعني كامل، ماشي زعما حاجة كل حاجة وحدها. هذا normalement 1,500,000، فهمتوني. وهادو الحمايات، هذه الاولى البنات دير، قلت لكم هذه الاولى دير 250، وكاين هذه اللي حداها دير 450 زوج، واحدة 450، وهادو توالا زوج ب 750. يعني الاولى كاع الاولى واحدة دير 250، يعني زوج ب 500، وهادوك زوج اللي في رحبه يديروا 450 في زوج. وكاين التالية كاع التالية دير هادوك زوج توالا يديروا 750. هادو الحمايات هادوك ال noir، يعني هادوك فاني هادوك اللي راهم la mode السنة. وكاين هادوك الكيسان تاعهم اللي وريتهم لكم من قبل في ال noir، ووريت لكم حتى ال plat تاعهم في ال noir. وكاين les services اللي تاع الحطه تاع زعما تاع ال soupière وطباسه وكيسان وكاع، كاين في هادوك ال noir وكاين في ال blanc، فهمتوني البنات. وهادوك الكيسان اللي كنت نوريكم فيهم دروك هادوك ال rose، كاين الكيسان يعني 85 وهذاك الاخر 120، وهادوك ربع كيسان البنات 250، ربعة ب 250. وهادو شمع يديروا 20 mille البنات، يعني للشمعة 20 mille اللي تبغي الشمع. كاين هادو تاني مغارف وفراشيط وخدامه وكامل ما ساومتهمش. كاين هادو الكيسان تاني تاع 10 mille، كاين تاع 15 mille، 20 mille، كل واحد وال prix تاعه. كاين هادو طواجين البنات، هادو ثلاثة يديروا ب 850، هادو ال rose ثلاثة 850، شابين شابين بزاف بزاف وتقال البنات تقال. فيه من الصغير حتى الكبير كاع، قال لي 830. كاين الصغير كاع الصغير، كاين المتوسط، كاين كاع الكبير. والطاوات هادو تاني البنات ثلاثة يديروا 480. فاني في الروز، انا نبغي الروز فهمتوني. والمقالي قال لي كل وحده وال prix تاعها، يعني كاين تاع 320، كاين تاع 300، كاين 380، كاين حتى 400 الف، من الكبيرة للصغيره. وتجيب البلع تاعها وتجي طالعه ما تجيش هابطه، يعني شابه تبغي تقلي فيها اي حاجة. وهادو طواجين البنات يديروا 300 ولا 340، ما عقلتش على ال prix، فاني شابين بزاف. وكاين هادو البنات تاع les épices، كاين 340، فيهم ال rose وفيهم les couleurs البنات. كاين 340، كاين 360، وكاين 420. فيهم ال rose، فيهم ال noir، فيهم كاع les modèles وكاع les couleurs. تبعوا معايا البنات، كاين زعما رخص وكاين الغاليين. وهادو les vases البنات يديروا 10,000 الواحد. وهادوك اللس اللي كنت نوريكم فيهم الغاليين كاع الغاليين 450، والاخرين يعني كل وحده وسمتها باينة بلي رخاص رخاص. وهذيك اللي وريت لكم وقعدت نوريكم فيها هذيك دير 450. وهادو كيما قلت لكم les vases كاع 10,000. وطواجين كيما شفتوا les prix تاني صورتكم كاع les prix باش ما ننساش، يعني راكم تشوفوا بلا ما نقولكم. فيهم تاني كاع les modèles، فيهم les couleurs. هادو راني مصورتهم من قبل، هادو في شحال عندي شحال ملي صورتهم، بصح الوالا هادوك جدد. وكاين تاني هادو الطاوات وهادو طواجين تاع الزجاج، كلش زجاج. شوفوا هنايا بصح ال prix والله انا رفت بصح ما على باليش ال prix ما عقلتش عليه. وكاين هادو البنات الطباصه اللي جايين هكا شغل مزخرفين هنا، كل وحده وسومتها البنات. كاين تاع 20,000، كاين تاع 10,000، كاين تاع 15,000، كاين تاع 30,000، تاع 25,000، كاين حتى 40,000. فيها الكبار وفيهم الصغار، فيهم طباسه صغار، فيهم غرافه، فيهم ال ovale، فيهم كاع les modèles، وفيهم تاني كاع les couleurs و les modèles مبدلين في ال motif تاعهم. شفتوا كيما الاولى كانوا بال noir، وهادو جايين شوفوا كيفاش دايرين، كاين الحمرين، كاين الزرقين، كاين يعني كاع les modèles وشابين. شفتهم لقيتهم يدو منهم هادو البنات بزاف، ولا لقيت يدو منهم ويرفدوا فيهم شابين بزاف، شغل ال style تاعهم كي تاع المغرب هكا وكاع. وتاني يجوا تحسك شغل كيما رمضان وكاع يديروا فيهم جايين كي تاع طين، هما زداج، هما زعما service ماهوش تاع طين وكاع، بصح style تاعهم شباب بزاف. شفتهم بزاف اللي تجي تقول انا هذا style ما عنديش، كاين اللي داو منهم بزاف، تدي بالحبه انت على حساب ما طيح لك. قلت لكم كاين تاع 20,000، كاين. 25000، 30000، يعني على حساب الكبر وعلى حساب الصغر، على حساب. كاين هنا فاني هذا الموديل كيما راكم تشوفوا فيها، من ال ovale، مربع، يعني كاع les modèles وكاع les couleurs، ها من صورتهم لكم كامل. وكاين هادو ال simple، هادو تاني فات la mode تاعهم، يعني راهم في شحال هادو، بصح راهم solde يهم البنات اللي تبغي تدي منهم. هادو كاين تاع 10000 تاني، يديروا الكثرة فيهم، كاين اللي يديروا 10000، كاين 15000. هادو جايين كاع blancs، كاع بيضين، كاين مربعين وكاين اللي جايين هكا مدورين عاديين. هادو كاع 10000 و 15000 وكاع. وهادو غير غرافه برك، كاين اللي يبغوا يدوا غير الغرافه وحدهم. هادو هما les couleurs تاعهم فاني يديروا 10000. كاين هادو طباسه، كاين كاع les couleurs، زعما اللي خاصها طبسي ولا حاجة تدي منهم. وكاين تاني les modèles اخرين غادي نوريهم لكم، شوفوا هادو تاني زعما اللي تبغي تدي منهم. وكاين هادو ال mixeur batteur، بصح ما نساومش البنات وما واسيش اختي علاه، الغاشي كانوا بزاف، وحاولت باش نصور لكم زعما الحاجة اللي نطيق عليها صورتها لكم البنات، اللي زعما تبغي تروح زعما تشوف. كاين الحاجة رخيصة قلت لكم، كاين الحاجة غالية. هنايا صورتكم كلشي، بان بين لكم بلي هذا المحل يعني فيه كلش، ما عندكم علاه تروحوا تحوسوا في بلايص اخرين. كيما هذا يدير 420، يعني الحاجة اللي طقت نصورها لكم صورها لكم، الحاجة اللي ما طقتش لا غالب سمحوا لي البنات. فيها كامل هادو زعما الحاجة اللي تحوسوا عليها تلقاوها. كاين هادو، كاين السوايع، كاين شوفوا كل حاجة كاينه، pétrin كاين، وتاني كل حاجة وسومتها، كاين الغالية وكاين الرخيصة كيما نعرفوا. هي الحاجة الشابة تديها غالية خير، باش زعما كيما قال لك ما تخسريش دراهمك. وهادو سوايع فاني هادو شابين بزاف دايرهم هادو. وكاين هادو الخدامة فيهم تاني كاع les modèles، فيهم les couleurs، فيهم اللي تبغي زعما ديريهم في كوزينتها وكاع. كاين صوالح شابين بزاف، كاين تاع les épices، وما صورتلكمش النايلون البنات parce que الفيديو جاني طويل، فاني اللي باغيني يصور له النايلون نصور له. كاين البواسين تاع النايلون، كاين كلش زعما القوابس، les boîtes، كلش. مبغيتش نصور لكم النايلون parce que طرابندو راه فيه حيه كبيرة تاع النايلون. هادو المقالي البنات مقالي عاديين، هادو فيهم كاع les couleurs، كاين تاع les crêpes، كاين تاع عادي تاع اللي تقليب بهم عادي، كاين كاع les modèles وكاع لي زعما الحاجة اللي تبغيها. وهادو تاع البيتزا البنات اللي دير بزاف البيتزا، هذا plat جاي تاع ماشي نايلو ولا جاي تاع زداج، وشابين بزاف هادو زعما تاع ضياف تحطوهم حطه فيهم ال plat تاع ال plat، وفيهم هادو الطباسه صغار جاي ب tranche زعما تقطع البيتزا على حسابهم. سمحوا لي البنات، هادو يديروا 150 كاع كيما راهم. ال plat به بالطباسه تاوعه جاي فيه 6 تاع طباسه، ولا ال plat تاعه جاي شباب بزاف، جاي زجاج ثقيل ثقيل البنات، يعني ما تخافوش هكا ثقيل شباب بزاف. هذا هو البنات حاجة شابه. انا بنتي وكاع حصلوا لي فيه هذاك تاع البيتزا، حسبوا بصح بيتزا راهي محطوطة تمالا. وهنا كيما راكم تشوفوا صورت لكم تاني هادو شابين فاني عجبوني، جايين تاني ovale، جايين كي تاع الورشة، وكاين ovale وكاين مدورين، وكاين غرافهم، كاين ال soupière تاعهم، فيهم كاع الحاجة اللي تحوسوا عليها. كاين هادو راهم يديروا فيهم السلاطه البنات، راهم يقطعوا، كاين الصغار وكاين الكبار. هذه الصغيرة كاع الصغيرة، وكاين اللي جاية شوية كبيرة عليها، وكاين كاع الكبيرة فاني شابين بزاف. اللي تبغي تشري القش رمضان تشري من دروك، تشري مادام راهم دايرين لهم solde. كاين بحال الحاجة اللي من يدخل حاجة جديدة يدير حاجة solde. هادو تاني كل وحده وال prix تاعها، كاين تاني 10000، 15000، 20000، كاين 25000، 30، يعني حتى 45000 ولا. وكاين هم من ال soupières تاعهم فاني بالغرافه وكاع. وكاين هادو اللي جايين simples كاع simples بويضين فاني كل واحد وال prix تاعها. كاين هادو الطباسه الكبار، كاين هادو زعما في شحال هادو هو ما دايرهم على جهة زعما solde، اللي تبغي بحال تسحقوا كاع دائما الكوزينة دائما تسحق، يعني حاجة تشري.